سلام عليكم شباب. طبعا عندي طريقة للأخ إسماعيل. أول شيء يروح إلى مساعدات اللاعبين وتهكير مثلا، okay، حدث، نروح يلقى جدول تكرار الباذنجان في جروب مساعدات اللاعبين وتهكير مزارعهم، راح يلاقيه، راح الجروب، يعمل الملفات، يروح إلى الملفات، okay، تبع يحمل، راح إلى الجروب ورحنا إلى الملفات. الحين نلقى جدول تكرار محاصيل الباذنجان أحمد فريد هكذا، نقول له تنزيل، نزل، يعمل تنزيل، راح ينزل بأحد الملفات. نروح نسطبه مثلا على سطح المكتب وندوس save، okay، هيتنزل على سطح المكتب، okay. هذا جدول تكرار محاصيل باذنجان. نفتح برنامج تشارلز، انتبه اخوي، طبعا انا البرنامج عندي يعد لان ما مسجله مثل حياة. طلع عندنا البرنامج، نروح الهادرز، نضغط عليه، نروح لسطح المكتب وجدول تكرار الباذنجان. شوف الحين جدول تكرار الباذنجان بس حطيناه، نروح لل farm، مو لهذا الملف، هذا ملف نحذفه clear او ما نحذفه عادي. نروح للملف هذا ونعمل repeat advanced، نحط 10,000 على 50 اذا كان نت قوي، ونعمل okay. okay حيعد البرنامج، احنا ما فاتحين المزرعة بس راح يعد. okay مثل ما قاعد تشوف قاعد، هو قاعد هسه وخر هذا الرمز، okay وخرنا. بنروح لل proxy ونشيل Windows proxy، okay ال proxy Windows proxy نوخره، ونروح للمزرعة. طبعا اذا تريد توخر ال proxy توخر، اذا ما تعرف عادي. نروح للمزرعة. هاي علامة شنو؟ اذا انت تريد تطب للمزرعة وما تريد البرنامج يوقف تسوي هالخطوة، واذا انت بالمزرعة تسوي هالخطوة. okay الحين وصل البرنامج 14,400، okay 1400، تغلق البرنامج، او اذا تريد 3000 4000 بس بعد تعمل refresh. الجدول نازل، من تعمل refresh راح تشوف وياي. طبعا الانترنت عندي ضعيف، من تفتح المزرعة اراوي. اخي طلعت لك المزرعة الان، عندي 5 ملايين، كانت 6 ملايين. أطلب على الهدايا ألقى 2836، أبيعها 7 ملايين. وهذا السماد موجود حيبقى عندك، بس إذا خلص بعدها إيش أسوي؟ بس أنا متأكد إنه ما يخلص. هذا السماد خلاص، طبعا هذا السماد ما حيستخدمه. شكرا على المتابعة وآسف التعطيل ومشكور.